سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. لا يشكر الله من لا يشكر الناس، ولهذا فشكرا لكل من دعمنا ولو حتى بمشاهدة. بكم نرتقي ولأجلكم سنصبح الأفضل. قفلنا في الحلقة اللي فاتت بعد ما انتصروا أبطالنا على سحرة الظلام جوه البوابة واللي كانوا تابعين لنقابة كانيان للزعيم بتاعها إيفوك. لا وكمان شفنا بعدها لما يدروا أبطالنا يخلصوا على الفريق التاني من سحرة الظلام واللي كانوا مستنين أبطالنا بره البوابة في حالة فشل توأم الشبح في التخلص منهم. بنروح بعدها بقى لساحر الظلام الحالي إيفوك واللي بيكون قاعد يلعب مع واحد من الوحوش الشيطانية الأليفة. هناك بنشوفه مستغرب جامد من اللي حصل جوه البوابة لأن الشخص اللي ظهر اسمه إلبام ده أقوى بكتير من أي ساحر من نفس مستواه. بتدخل بعدها عليه بيجو بتقوله إن إلبام وزمايله رجعوا بسلام وبتسأله المفروض يعملوا إيه معاه دلوقتي بعد ما فشلوا في التخلص منه. بينفعل عليها إيفو جامد وبيقول لها إن الحل بسيط جدا وإنهم لازم يقتلوه. بتتفزع بيجو من كلامه وبتحاول تقول له إن الحوار ده هيعمل لطائفتهم مشاكل كبيرة، لكن إيفو بيقول لها إن واحد زي إلبام ده ما ينفعش يتساب حي تحت أي ظرف، خصوصا إنه واثق إن في مؤسسة قوية بتدعمه حاليا. ما هو برضه من المستحيل ان شخص زيه يوصل لمستوى القوة ده لوحده يا صديقي. بترد عليه بيجو بتقوله انه فعلا مش لوحده لانه معاه اعضاء النقابة بتاعته كلهم في المقر بتاعهم حاليا. بنرجع بالزمن شوية وبنروح لبيت ديبو اللي بيكونوا زمايله قاعدين ياكلوا فيه، وبيكون ديبو متعصب جدا على رالف لانه قاعد يقول ان اكل اخته مملح. بيقول لهم ديبو انه كان غلطان لما جابهم معاه البيت بتاعه من الاساس، ولكن كيري بتوضح له ان ده اكتر مكان مناسب ليهم حاليا عشان يعرفوا يحموا اخته لحسن تتخطف. ووسط كلامهم سوا بقى بيدخل عليهم إلبام وبيطمن على أحوالهم. بيستغربوا لأنه اتأخر بره شويتين وبيسألوه عن السبب، في حين ما كان رالف بيقول له انه عايزه يقعد معاه كده شويه ويديله فلوسه. ما هو شايف انهم كلهم بذلوا مجهود متساوي وبالتالي ما فيش قائد فيهم والمفروض يقسموا ال50,000 اللي خدوهم من كانيا على 4 بالظبط. بينفعل عليه ديبو وبيقول له انه غبي فعلا لانه بيتكلم عن نقابه كانيا كده بعد ما كانوا لسه بيحاولوا يقتلوهم كلهم جوه البوابه من ما يجيش كام ساعه. بتنقطع محادثتهم سوا بعدها بلحظات لما بيوصل إبياس لبيت ديبو هو كمان وبيسأل عن إلبام. وعشان نفهم ايه اللي خلى إبياس يروح يزور بطلنا بالظبط فلازم نرجع شويه كمان لوراه، وتحديدا لما كان قاعد في مكتبه بيجلد ذاته عشان سمع ان إلبام هينضم لنقابه كانيا. ما هي المصيبه ان راكان من ساعه ما سمع الحوار ده وهو متعصب جامد ومش سايب أبياس في حاله وبيقول له ان إلبام لو مرجعش هيطرده. بس ازاي أبياس يقدر يرجعه للنقابه اساسا بعد ما اجتاز اختبار نقابه كانيا؟ اسئله كتير كانت على بال إبياس ولكنها كلها راحت لما سمع صوت حد بيخبط على الباب بتاعه. بيدخل بعدها إلبام للمكتب بتاعه لما بيقعد بيسأله إبياس ايه اللي حصل مع كانيا. بيرد عليه إلبام بانه انهى الاختبار وكل اللي عليه بس يوافق ينضم ليهم وهياخد 50,000. بيفهم إبياس كلامه غلط وبيقول ان إلبام شكله جاي يفرض عضلاته ويتباهى بنفسه قدامه، بس بطلنا بيرد عليه بان لو ده كلامه بجد فهو مستعد يمشي حالا. لحظتها بقى بيجيب إبياس ورا وبيطلع من معاه جواب فيه 60,000 وبيقول انهم مستعدين يدفعوا اكتر من كانيا لانهم جامدين جدا. بيوافق إلبام على التعاقد معاه بكل سهوله وبيمضي على طول كمان. وبما انه بقى فرد من النقابه فبيحكي لإبياس على كل اللي حصل وان نقابه كانيا هي اللي ورا موت ال100 صياد وانهم حاولوا يقتلوه كمان جوه البوابه التانيه بتاعه الاختبار. بيتفزع إبياس وبيقول ان المعلومات دي ملهاش حل فعلا وانهم اكيد حاولوا يتواصلوا مع إلبام عشان يخلصوا على كل الناجين من بوابه ال100 صياد. بيستغرب إلبام من سعاده إبياس وبيساله هو فرحان ليه بمجرد كلمات زي دي، ولما بيساله إبياس يقصد ايه بكلامه بيقول له بطلنا انه ما عندوش ادله وبالتالي فنقابه كانيا ممكن تنفي كل الكلام ده عن نفسها وخلاص. بيقول إبياس في نفسه انه فاهم الكلام ده ولكن المهم ان الشائعات دي هتدمر سمعتهم وساعتها هيقدر ياخد كل النقابات اللي ماتوا رجالتهم جوه البوابه في صفه وهيقدروا يضغطوا على كانيا لحد ما يعترفوا بالجرائم بتاعتهم. بيقطع إلبام افكاره بقى وقتها وبيقول له ان عنده ليه خطه ملهاش حل وانه لو سمع كلامه هيقدروا يبيدوا نقابه كانيا بشكل كامل. ما هو عارف ان أبياس اقصى طموحاته هي انه يخفض من ترتيب كانيا وسط النقابات وعشان كده كان لازم يوضح له انه بيحاول يدمرهم تماما مش يخفض من ترتيبهم وبس. على طول قبل ما بيدي لإبياس الصدمه القويه وبيقول
بيقولوا إن أعضاء طائفة سحرة الظلام القديمة بدأوا يتحركوا فعلا. وفي الحاضر الأصلي بقى بنشوف وصول إبياس بصحبة بطلنا لمقر نقابة كانيا، وبيقول لبيجو إنه جاي يقدم لها اعتذار رسمي نيابة عن إلبام. ما هي نقابته حصل بينها وبين إلبام خلاف بسيط خلاه يتعصب، وبما إنه مراهق طايش قرر يروح ينضم لكانيا عشان ينتقم منهم. وبسبب اللي حصل ده فهو جاي يعتذر لها بشكل رسمي، لأن نقابة جافور مضت عقد جديد مع إلبام بالفعل. بتقول له بيجو مفيش مشاكل، ولكن إلبام كده مش هيشوف ولا جنيه من ال50,000. بيرد عليها إبياس بأن الفلوس مش مهمة لأن إلبام شخص فاجر، لدرجة إنهم دفعوا له 60,000 وكمان هيعاملوه معاملة خاصة. ويقصد بالمعاملة دي إنهم هيعينوا له حراس يمشوا وراه على مدار ال24 ساعة هو وفريقه، لأنهم مش هيقدروا يتحملوا خسارة موهبة عظيمة زيه مهما حصل. وبما إنه شخص مهم جدا بالنسبة لهم بالشكل ده، فلو حصل له أي حاجة ساعتها هتتدخل نقابة جافور بكامل قوتها عشان تنتقم من اللي حاول يأذيه. ولما بيعرف ديبو اللي حصل بعدها بيكون مصدوم، ولكن صدمته بتكون بخصوص الفلوس بس، لأن 60,000 كتير جدا. ووسط ما كان بيسأل بطلنا عملت كده ازاي يا ابن اللعيبة، كانت كيري بتسأله ازاي قدر يخلي النقابة تبعت ناس تحميهم طول الوقت. لكن قبل ما يرد عليها اتدخل رالف هو كمان وقال له عاش يا فاجر، لانه قدر يجيب لهم عقد ملوش حل بسعر خيالي. بيكمل رالف بانه معجب جدا بالفريق بتاعهم وشايف نفسه هيبقى اضافه جامده ليهم، بما انه مش بس كاهن معالج ولكنه يقدر يقاتل في الصفوف الاماميه كمان. ده غير انه في المعركه اللي فاتت شاف مدى قوه بقيه اعضاء الفريق وخصوصا ديبو، واللي ايقظ دايرته التانيه اثناء المعركه، وكمان قدر يقضي على زعيم الدنجون التاني، على الرغم من انه هو نفسه اللي من الدايره الثالثه ما قدرش عليه. بتتدخل كيري وبتقول ان ديبو فعلا بيملك قوة غريبة، وانه اخر مرة ضد الغيلان كان بيحاربهم حتى وهو فاقد الوعي. بيرد عليها ديبو بانه مش فاكر كل الهبد اللي بتقول عليه ده، وان كل اللي يعرفه انه لما بيفقد وعيه بيحلم بواحدة غريبة، ودايما بيكونوا بيحاربوا في نفس الفريق وكأنهم اصحاب او معارف. ووسط ما كان بيقول انها كانت بتستخدم الفاس زيه بيتفزع البام، وبيقول في نفسه ان الحلم بتاع ديبو ده اكيد بخصوص اران اللي كانت معلمته في حياته اللي فاتت، بمعنى ان القوة اللي بتظهر على ديبو حاليا وهو فاقد الوعي تبقى جزء من قوته الأصلية في حياته اللي فاتت مش أكتر. بس إزاي ده ممكن يحصل والمفروض إن هو الوحيد اللي رجع بالزمن أساسا؟ ووسط ما كان غرقان في أفكاره بيكلمه رالف وبيقول له إنه مدهش وموهوب بالظبط زي ديبو ويمكن أكتر منه كمان، ما هو قدر يوصل للدايرة الثالثة في سن صغير جدا، وده معناه إنه بيقدر يوصل للتنوير وقت ما يحب وعنده معرفة ملهاش حدود. اللي رالف مش فاهمه بقى هو سبب وجود كيري معاهم في نفس الفريق. فعلى الرغم من ان مهارتها حلوه وكل حاجه بما انها كانت واحده من قاده فريق جينوس، الا انها ما تجيش اي حاجه جنب ناس زيه هو والبام او حتى ديبو، بمعنى انها مجرد حمل تقيل على الفريق ووجودها ملوش اي داعي. ما هو عارف كويس ان العقد بتاعهم مع نقابه جافور هيخليهم مجبرين يدخلوا للفخوخ بتاعه كانيا بنفسهم عشان يجمعوا ادله مفيده عن سحره الظلام. وعلى الرغم من انه ما عندوش مانع يجازف بحياته في مقابل السعر المناسب، الا انه مش عايز يشارك فلوسه مع مجرد حمل تقيل زيها. طبعا كيري ما كانتش عارفه ترد عليه باي كلمه، لانها طول عمرها بيتقال عليها عديمه الموهبه، ودي مش حاجه جديده عليها يعني. بتفتكر بعدها اليوم اللي رجعت فيه لنقابه جينوس بعد اخلاء بوابه ال100 صياد. هناك قابلت الفارس حازم اللي قال لها بكل برود انه كان فاكرها ماتت جوه البوابه، ولما بيعرف انها عايزه تنضم لفريق صيادين بيقول لها ان ده هيكون افضل للكل فعلا، لان واحده عديمه الموهبه زيها ما تستاهلش تكون من فرسان جينوس. حاولت كيري ساعتها تتجاهله وكملت طريقها لغرفة القائد ميكايل، واللي سألها ليه عايزة تمشي من نقابتهم بالظبط. فردت عليه كيري بانها مش هتقدر تقول له السبب حاليا لاسباب شخصيه. هنا بقى قال لها ميكايل ان مفيش داعي للي هي بتعمله ده من الاساس، وانها مش لازم تمشي من النقابه ولكنه هيعتبرها في مهمه سريه، لكن عشان يقدر يعمل حاجه زي كده فيحتاج منها تقرير عن كل حاجه بتعملها كل 3 اسابيع. ما هو مستحيل يسمح لها تمشي من النقابه بتاعته لانها واحده من تلاميذه، وهو عمره ما هيتخلى عن اي فارس من فرسان جينوس. وفي الحاضر بقى بتقول لهم كيري انها عارفه انها ملهاش لازمه معاهم، ولكنها مش هتقدر ترجع للمعلم بتاعها من غير ما تعرف الأول عدد سحرة الظلام الموجودين في وسط نقابة جينوس بتاعتهم بالظبط، وعشان تعوضهم عن مدى ضعفها فهي مستعدة تتنازل عن نصيبها من الجوائز والموارد. بيضحك رالف المستفز على كلامها وبيقول لها تبطل تعرفهم في عيشتهم وتغور في داهية. بيتدخل إلبام هنا بقى أخيرا وبيقول لهم يبطلوا يقولوا كلام ملوش لازمة. ما هو شايف إن كيري لو انفصلت عنهم هتكمل عملية البحث عن سحرة الظلام لوحدها، وبسبب
تهورها وغبائها أكيد هتعمل لهم مشاكل كده كده. ده غير كمان إنه مش فاهم رالف بيتكلم ليه أساسا وهو مجرد شخص ضعيف برضه. ما هو لازم ما يفتكرش نفسه جامد لأنه أدرك بعد آخر معركة إنه مش بالقوة الكافية. أصل ساعة ما دفعهم إلبام جوه الدنجون التاني لما كانوا جوه البوابة عمل كده لأنه كان واثق إن رالف هيقدر يتغلب على القرد العملاق، لكن وحسب كلام رالف نفسه فهم كلهم كانوا هيموتوا لولا وجود ديبو معاهم، وده معناه إنهم هم التلاتة على بعض قوتهم أضعف بكتير منه هو شخصيا، لأنه اصطاد قرد عملاق لوحده قبل كده ومن غير مساعدة من أي شخص. بيتصدموا أعضاء الفريق كلهم ولكن كل واحد بيكون ليه رد فعل مختلف، وأهمهم رد فعل رالف اللي كان بيقوله إن كلامه ده أكيد مجرد هبد. اللي ما يعرفوش بقى إن إلبام كان بيتكلم على نفسه من حياته اللي فاتت، وبيقول في نفسه إنه يقدر يهزم الوحش ده بسهولة حاليا برضه، لكن طبعا ولسوء الحظ ما قدرش يعمل كده بسبب ظهور التوأم الشبح واللي كان القتال معاهم صعب جدا وبالكاد قدر ينتصر عليهم. طبعا رالف بينفعل عليه بسبب كلامه ده وبيقول له إنه بيكذب لأنه كان عبد من فترة قصيرة وبالتالي مستحيل يكون هزم القرد العملاق. لحظتها بقى بيفعل إلبام هالته وبيقول له إن الحل بسيط جدا وإنه ممكن يوريه حالا مدى قوته لو كان عايز يتأكد بنفسه. ومن شدة هالة إلبام بيجيب رالف ورا بسرعة وبيقول له إنه راجع نفسه خلاص وواثق إنه مش هيكذب عليهم أكيد. بيهدي إلبام أعصابه بعدها وبيكلمهم كويس وبيقول لهم إنه مش بيحاول يهينهم ولكنه يقصد بس يحفزهم مش أكتر. عشان كده فهم لازم يبدأوا تدريباتهم بشكل مكثف من هنا ورايح لأن المهمة الجاية بتاعتهم هتكون كمان شهر ولازم يستعدوا لها كويس. بس لازم يخلوا بالهم من حاجة مهمة جدا وهي إن التدريبات اللي هيعملوها دي مش هتكون سهلة أبدا. بنروح بعدها بقى البيجو اللي بتعتذر لإيفوك وبتقوله إنها ما قدرتش تعمل حاجة لإلبام لأن ده هيدخلهم في صراع مع نقابة جافور. بيستغرب إيفوك وبيسألها عن المعلومات اللي معاهم بالظبط ولو كان حوار انضمام إلبام ليهم من البداية كان مجرد خدعة. بترد بيجو بإنها ما تعرفش لأن حتى الجاسوس بتاعهم مش معاه المعلومات دي، ولما بتقوله إن المعلومات دي شكلها سرية ومعقدة بس بيطمنها وبيقول لها إن نقابة جافور مش نقابة كبيرة ومش هتشكل عليهم خطورة وبالتالي هيقدروا يتخلصوا منهم لما يجي اليوم المنتظر. أما عن أكتر نقابة بتشكل عليهم خطورة حاليا تبقى نقابة الغابة، وده لأنهم بعد ما انضمت لهم عشيرة نوفا بقوا بيملكوا قوة ملهاش مثيل. لكن اللي هيجنن إيفوك بقى هو اللي قدر إلبام يعمله جوه البوابة، ما هو عارف يتخلص من المغتالين بتوعهم ويهزم القرد العملاق بدعم من نقابة صغيرة زي جافور. بيبدأ إيفوك يحس إن في سر ورا النقابة دي وبيطلب من بيجو تجمع معلومات عنها، ولما تمشي بيقول إيفوك إنه متحمس جامد للفترة اللي جاية ولكنه بيتمنى إن إلبام يطلع خصم قوي عشان المعركة تكون ممتعة. في الأثناء دي بقى بيكون بطلنا نزل ضرب في رالف وكيري وبيقول لهم إن ده التدريب بتاعهم. طبعا الكلام ده ما كانش عاجب رالف وكان بيقول له إنه بيغش لأنه ساحر ومع كده بيملك قوة بدنية غريبة في المعارك. بس إلبام ما اهتمش بكلامه وقال له إنه المفروض ما يتكلمش خالص لأنه بيضربه دلوقتي من غير ما يستخدم السحر بتاعه، فما بالك لو استخدمه بقى هيعمل فيه إيه. وفي نفس الوقت برضه كان ديبو قاعد بيتأمل ويتمرن عشان يرفع قوته بالقرب منهم، وكان بيقول إنه مش فاهم ليه إلبام مخليه يتمرن لوحده بالشكل ده. بيفتكر بعدها لما إلبام كلمه وقال له إنه بيملك قوة غريبة ولكنه لسه ما بيقدرش يتحكم فيها وبيستخدمها بس وهو فاقد الوعي تحديدا بقى. وللسبب ده فكان إلبام شايف إنه لازم يمرن قوته العقلية مش الجسدية لأنه لما يعمل كده بس هيقدر يتحكم في قوته الكاملة وساعتها قوته هتزيد بشكل ضخم. وبعد نهاية التدريبات بتاعة اليوم وأخيرا بنشوف رالف الحزين واللي بيسأل إلبام لو كان بجد بيدربهم ولا بيضربهم عشان متضايق منهم، لكن وقبل ما بطلنا يرد عليه بيتدخل ديبو وبيقول له إنه عايز يقول له على حوار مهم، والحوار ده بيكون بخصوص الرسالة والسوار اللي لقاهم جوه آخر زنزانة دخلوها. ووسط ما كان ديبو بيسأله لو كان يعرفهم كان إلبام مندهش بعد ما قدر يتعرف على السوار. عشان كده ولأنه مش عايز يقول لديبو يطلع السوار ده بالظبط بنشوفه بياخده منه وبيقول له إنه هيكشف عليه ويقول له لو اكتشف أي حاجة عنه. وعلى طول بعدها بيصدم ديبو بيفرح رالف فيه كمان لما بيقول له إنه هيشترك معاهم في التدريبات بداية من بكرة. بنروح بقى للمكان اللي كانوا أبطالنا بيتمرنوا فيه اليوم وبيتضح إن كيري لسه بتتمرن هناك لأن مستواها أضعف من بقية الفريق، وطبعا بتكون بتبذل أقصى طاقتها في التدريبات دي لأن كلمات حازم لسه بترن جوه دماغها لما قال لها إنها مجرد فاشلة وعديمة الموهبة. أما عن إلبام بقى فخرج لوحده في رحلة قصيرة بخصوص الرسالة اللي معاه، والرحلة دي بقى يا صديقي بتاخده الباب قديم بتاع بيت غريب وبيبدأ بطلنا يخبط عليه بمجرد ما بيوصل قدامه، ولما بيعمل كده بيفتح واحد تاني الباب من وراه وبيسأله انت مين بالظبط يا اسطى. بيرد عليه إلبام بكل هدوء بعد ما بيوريه الرسالة
وبيوضح له انه يقدر يناديه بساعة بريد لانه معاه جواب ليهم. بيعرفنا إلبام بعدها من خلال افكاره مع نفسه ان الزنزانة اللي دخلها دي المفروض في المستقبل هيتم تدمير المدخل بتاعها، ولما ده يحصل هيظهر مدخل جديد لنفس البوابة بالقرب من المدخل الاصلي اللي كان موجود. وعلى الرغم من ان اللي حصل ده خلى الناس تفهم ان تدمير بوابة اي زنزانة ملوش معنى لانها هتظهر تاني كده كده، الا ان إلبام عارف مين اللي كان ورا دمار البوابة والهدف بتاعه كان ايه. وبمجرد ما بيدخل من بوابة المكان بتسأله واحدة عن سبب زيارته ليهم، وبتقوله انه معاه 5 ثواني يشرح فيهم والا هتخلص عليه. بنشوف وقتها ان تهديدها واقعي لانها معاها جماعة من الاشخاص المسلحين، وبيقول بطلنا ان الاشخاص دول اسمهم مغامرين المعبد، وانهم هم اللي دمروا بوابة الزنزانة قبل كده لما عرفوا ان نقابة كانيا اعضائها سحرة الظلام. طبعا ولان إلبام عارف انهم هيقتلوه بجد لو ما وضح لهمش انه حليف مش عدو، فده اللي خلاه يقول لهم بكل برود انه جاي يرجع الرسالة بتاعت زميلهم وعايز المكافأة بتاعته. بتبدأ البت تعد 5 وبعدين 4 وساعتها بيكمل إلبام كلامه وبيقول لها انه جاي يقول لهم طريق مختصر للقضاء على اعدائهم. بيلاحظ ان مفيش حاجة نافعة معاها لانها لسه متعصبة ووصلت للرقم 2، وساعتها بيلجأ لتهديدها وبيقول لها عن مكان الزعيم بتاعهم. بيكمل بانه عارف ان الزعيم بتاعهم مستخبي في المكان ده، ولو قتلوه فساعتها زمايله هيبلغوا العالم كله بمكان القائد بتاع مغامرين المعبد. بتنفعل عليه البت اللي بيتضح ان اسمها شيريل وقتها وبتسأله عن هويته. بيقول بطلنا في نفسه ان شيريل دي كانت واحدة من اصدقائه المقربين في حياته اللي فاتت، لانهم الاتنين كانوا في فريق المقاومة وكانوا بيحاربوا ضد سحرة الظلام. بس وبعد فترة وبما انه المغامر الاخير زي ما احنا كلنا عارفين تمت محاصرتهم وقررت شيريل تضحي بنفسها عشان هو يعيش. وفي الحاضر بقى بيقول لها إلبام انه كان هيكلمها بشكل مباشر وانه عايزها تسحب الفريق اللي بعتته يراقب نقابة كانيا لانه تم اكتشافه. والحاجة التانية اللي عايز يقول لها عليها هي الهدية اللي جايبها لها معاه في العلبة دي. بيفتح العلبة وساعتها بنشوف ان في دراع لشخص بيقول إلبام انه من سحرة الظلام. طبعا شيريل لما بتشوف الدراع ده بتفتكره بيحاول يهددها وبتتعصب عليه جامد، فبينفعل عليها إلبام وبيقول لها تركز كويس وتبص على الدراع بدقة كبيرة لأنها ساعتها بس هتكتشف إنه في نفس صفها. ولما بيمد الدراع بالمنة بتاعته بتظهر علامة عليها، فبتتصدم شيريل وبتقول إن العلامة دي تبقى بتاعت سحرة الظلام. بتكمل شيريل بإن العلامة دي المفروض مش بتظهر أبدا تحت الظروف العادية، وإن اللي يعرف إزاي يخليها تظهر لازم يكون عارف بوجود سحرة الظلام. على طول قبل ما بتسأل إلبام هو جاي ليه بالظبط لأنه خليها تحتار، وبتحذره ما يحاولش يقول انه بطل وعايز يعمل الخير زي باتمان. بيرد عليها إلبام بان البطولة دي عند امها وانه ما بيعملش اعمال خيرية، وبيوضح لها انه بس عايز معلومات وانه ما كانش هيجي هنا غير لو كان محتاج لها. ولما بيمشي بطلنا بيسأل واحد من العشيرة شيريل لو كانت بجد واثقة في إلبام، ولكنها بتوضح له ان الكلام ده مش صح لان فيه غموض كبير في كلامه لدرجة انها حاسة انه ممكن يكون تبع سحرة الظلام وبيضحك عليهم. اما عن إلبام فكان فرحان بالمعلومات اللي حصل عليها، وبيقول انه اخيرا عارف المكان اللي هتستهدفه نقابة كانيا تاليا. فمع انه المفروض يكون عارف المكان ده من حياته اللي فاتت، الا انه كان فاكره اتغير لانه غير في المستقبل بافعاله، ولكن الهدف هيكون سفينة الحوت برضه. والسفينة دي يا صديقي تبقى بجد على شكل حوت، وتعتبر مقر نقابة القراصنة بقيادة شخص اسمه كايرين. بيعدي الوقت بعدها بسرعة بقى وبيمر شهر على بداية تدريبات ابطالنا كلهم، وبيجي اليوم المنتظر واللي فيه هيدخلوا بوابة جديدة هتشترك فيها نقابة كانيا. ومن افكار إلبام بنشوف لمحات من الماضي لما كان بيكلم إبياس وقال له انه حدد الزنزانة اللي عايز يدخلها وتبقى تبع نقابة قراصنة الحوت. بيتفزع إبياس لما بيسمع كلامه وبيسأله لو كان واثق من اللي بيقوله ده لان المكان ده خطر جدا عليه في مستواه الحالي. ما هي البوابة دي تبقى البوابة اللي ماتت جواها اول تلميذة لكايرين، واللي تبقى زعيمة نقابة الحوت، وكمان هي اللي سمت البوابة بعين الصقر. بيسأل إبياس بطلنا بعدها لو كان اختار البوابة دي عشان جائزة 10 مليون عملة ولا يقصد ان نقابة كانيا برضه هتشارك فيها معاهم. ووسط ما كانوا بيتكلموا سوا بيدخل عليهم راكان وبيقول لهم انه سمعهم بيتكلموا في حوار مهم وجاي يشارك معاهم. بيقرب منهم وبيتوجه بكلامه لبطلنا وبيقول له انه عنده ليه هدية. ووسط صدمة إبياس بيطلع من معاه ريشتين من ريش العنقاء وبيديهم لإلبام، وبيقول له انه عايزه يبذل اقصى جهده في المهمة الجاية. عشان كده بقى وفي الحاضر كان إلبام بيقول انه لازم يحقق انجازات كبيرة لان ريش العنقاء ده عنصر غالي جدا وهو معاه منه 4 حاليا،
وبالتالي قوة سحر النار بتاعته أزيد من العادي ب 40% كاملين. المفاجأة بقى إن إيبورو بيوصل بعدها للمكان اللي هم فيه وبيقول لهم إلبام إنه هيشارك معاهم في الغارة دي. بيتضح إن إلبام كان طالب منه يصنع لهم كلهم هدوم جديدة وبيكونوا أبطالنا مندهشين لأن شكلها فاخر من الآخر. ووسط سعادتهم وتوضيحهم لأن الهدوم دي خفيفة الوزن بيسألوا إلبام عن الخامة بتاعتها وساعتها بيتدخل إيبورو وبيوضح لهم إنها مصنوعة من جلد قرد الجليد العملاق. بيفتكر وقتها ديبو إن إلبام فعلا خد منه الجلد بتاع القرد اللي كانوا هيموتوا وهم بيخلصوا عليه. بيقول له إيبورو بعدها إن شكلهم كده بقوا أغنياء في الفترة الأخيرة لأن الجلد ده من الصعب جدا الحصول عليه. ولما بيخلص توزيع الملابس عليهم بيلاحظ إن في قطعة ملابس باقية وساعتها بيقول له إلبام إنها بتاعته هو وبيطلب منه يلبسها ويجهز نفسه. بيندهش إيبورو وبيسأله لو كان بيطلب منه ينضم لفريقه ولكن إلبام بيقول له ما ترغيش كتير يا اسطى واخلص لحسن الرحلة هتفوتنا. بيعدي الوقت بعدها بقى وبنشوف وصول فريق بتاع واحدة لمكان السفينة وبيكونوا كل أعضاء نقابة الحوت فرحانين برجوع الفريق اللي بقيادة منار ده. بنعرف وقتها من كلام أعضاء النقابة إن منار أخلت زنزانة مخصصة ل 200 شخص وعشان كده بتدخل للزعيمة وبتطلب منها تسمح لها تدخل بوابة عين الصقر ولكنها بتتصدم لما الزعيمة كايرين بترفض طلبها. بتحاول منار تقول لها إنها بقت أقوى بكتير من أختها الكبيرة رايا اللي ماتت جواها ولكن كايرين بترد عليها بأنها رفضت خلاص ومفيش مجال للتفاوض. بتبدأ منار تبكي وبتقول لها إنها بقالها سنوات بتتمرن عشان تنتقم لأختها رايا لأنها سمعت إن البوابة اللي هي ماتت جواها كانت كلها مخاطر. لكن كايرين بتوضح لها إن كلمتها لسه زي ما هي برضه والمفروض تسمع كلام زعيمتها من غير ما تكتر في الكلام معاها. بتروح بعدها منار تشرب عشان تنسى وبيتكلم واحد من زمايلها وبتقول له إن شكلها كده هتضطر تدخل البوابة من ورا كايرين. بيضحك زميلها وبيقول لها إنها المفروض تراعي كايرين شوية وتفهم إنها بتحميها لأنها مش عايزة تخسرها زي رايا. لكن وسط كلامهم سوا بيدخل عليهم واحد وبصوت عالي بيقول لهم إن في أشخاص وصلوا بره وقرروا ياخدوا مهمة إخلاء بوابة عين الصقر. بتنفعل منار جامد وبتكون مندهشة في نفس الوقت لأن الكلام ده المفروض ما يصحش. وبره الغرفة بقى بنشوف القراصنة متعصبين جامد من اختيار أبطالنا للمهمة دي وبيقولوا إنهم مش فاهمين سكان البر دول مالهم شايفين نفسهم كده ليه. بيتعصب ديبو من نظرات الناس دول وبيقول إن شكله هيتعارك معاهم لكن كيري بتوضح له إن رد فعلهم طبيعي جدا بما إنهم حطموا قواعد القراصنة كلها باللي عملوه. ما هو المفروض إن أي حد بياخد مهمة من على حائط المهمات لازم ينفذها ولكنه قبل ما ياخد المهمة برضه لازم يتأكد إن مفيش حد تاني كان حاطط عينه عليها قبله. ولسه بتقوله إن المهمة اللي خدوها كانت محجوزة لواحدة اسمها منار والفريق بتاعها. بتتفاجئ بيها واقفة في وشهم وبتسألهم بانفعال إيه اللي خلاهم يسرقوا المهمة بتاعتها. بيرد عليها إلبام ببرود وبيقول لها إنهم خدوها من على الحائط مش منها هي. ولما بتقوله إنها كانت حجزاها ولكنها بس كانت مستنية الإذن من المعلمة كايرين بيقول لها إنه ما سمعش عن حوار الإذن اللي بتقول عليه ده أبدا. بترد عليه منار بإن الحوار ده خاص بيها هي ومعلمتها بس وبتوضح له إنهم ما ينفعش ياخدوا المهمة كده أساسا لأنهم مش قراصنة. هنا بقى بيبدأ ديبو يضحك وبصوت عالي بيقول يخرب بيت جمدانك يا عم إلبام يا فاجر. ووسط غضب منار من ضحكاته دي بيقول لها إنهم في الحقيقة قراصنة ملهمش حل. وعلى الرغم من إن إيبورو واقف ورا خالص إلا إن ديبو كان بيحاول يقنعها إن اسمهم قراصنة إيبورو الجامد. طبعا إيبورو كان واقف وقتها في حالة توتر جامد وكان بيقول إنه دلوقتي بس عارف هم طلبوا منه ينضم لفريقهم ليه. أما عن منار فكانت منفعلة جامد وبتقول لهم إن كلامهم كله هبد لأن أي شخص عشان يبقى قرصان لازم يتقرصن على إيديهم. بيشاور لها ديبو على إيبورو وبيقول لها إنه تقرصن بالفعل من زمان وإنه قائد بتاعهم وبالتالي فهم رسميا قراصنة خلاص. بيكمل استفزاز فيها وبيوضح لها إنهم لو مش قراصنة من الأساس فساعتها ما كانش الأمن بتاع سفينة الحوت هيسمح لهم يصعدوا على متنها. لحظتها بقى بيوصل شخص تاني للمكان وبيقول لهم إن فريقهم كله ما فيهوش غير قرصان واحد وبس. بتفرح منار لما بيوصل للمكان وبتناديه باسم مراد قدام أبطالنا. ووسط مكان مراد بيسأل أبطالنا عن السبب اللي مخليهم يعملوا مشاكل على السفينة. كان إلبام بيقول في نفسه إنه أول مرة يشوف الشخص ده في حياته. ولما بيخرج عن أفكاره بيوضح لمراد إنهم ما حطموش أي قواعد. بيرد عليه مراد بإن الحوار ده اللي هتحكم فيه
تبقى الزعيمة كايرين، وبيسأله لو كان بجد ناوي يدخل بوابة ال 74 رجل بالعدد الصغير ده. وخلي بالك يا صديقي ان كل البوابات في الحكاية دي بتتسمى على حسب العدد بتاع الاشخاص اللي يقدروا يدخلوها في نفس الوقت. بيرد إلبام عليه بعدها بانهم يدخلوها هم الخمسة بس فعلا، وساعتها بيسألوا مراد عن اسمه، ولما بيعرف انه إلبام بيبدأوا الحاضرين كلهم يندهشوا. ما هم عارفين ان الشخص ده يبقى هو اللي اخلى بوابة ال100 رجل، واللي ماتوا كل المغامرين اللي كانوا موجودين جواها ما عدا 3 اشخاص وبس. بتنفعل واحدة من الجماهير وقتها وبتقول انهم ممكن يكونوا هربوا من البوابة بدل ما يخلوها، وبصوت عالي بتوضح ان منار اقوى منهم لانها اخلت بوابة ال200 رجل بنفسها. بيلاحظ مراد ان إلبام يبقى شخص مشهور وبيقول له انه سمع عنه فعلا، ولكنه عايزه على الاقل ياخد معاه كام قرصان عشان يملى شوية اماكن فاضية. بيحاول ديبو يعترض على العرض بتاعه ولكن إلبام بيوافق وسط دهشته. بيكمل إلبام بانه هيقبل بدخول 10 اشخاص بس معاه، ولكن كل شخص منهم لازم يدفع له 10,000 عملة والا هيدخلوا لوحدهم. بنشوف بعدها منار قاعدة بتجهز الفلوس اللي طلبها إلبام منها، وسط ما كان التابع بتاعها بيحاول يقول لها تستناهم يموتوا جوه البوابة وتدخل بعدهم عادي. ولما بترفض كلامه بيسألها لو كانت بجد ناوية تخالف امر كايرين، وساعتها بتقول له منار انها هتبقى تطلب منها السماح بعد كده لانها لازم تنتقم لاختها رايا كده كده وتخلي البوابة دي مهما حصل. وفي غرفة ابطالنا بقى بنشوف رالف منفعل على إلبام جامد، وبيقول له انه ضيع عليهم حوالي 600,000 عملة كاملين لانه وافق يقبل 10 اشخاص بس بدلا من ال70 كلهم. بتتدخل كيري وبتقول له يبطل غباء وان إلبام مش عايز ناس كتير جوه البوابة لان اكيد هيبقى في جواسيس من نقابة كانيا في وسط القراصنة، ولو كان عددهم كبير فساعتها مش هيقدروا يتصدوا ليهم ابدا. ووسط معركتهم سوا بيقول إلبام في نفسه انه عارف هدف سحرة الظلام كويس، وانهم هيحاولوا يقتلوا منار جوه نفس البوابة اللي ماتت جواها رايا. وللاسف لما حاولوا يعملوا كده في حياته اللي فاتت نجحوا في التخلص منها بالفعل، وساعتها دخلت كايرين في حالة اكتئاب وسابت قيادة نقابة الحوت. ولما ده حصل اتدخلوا سحرة الظلام ودمروا سفينة الحوت وخلصوا على كل اعضاء النقابة. وفي ليلة نفس اليوم ده بقى وبينما كان بطلنا قاعد في الغرفة بتاعته لوحده بيسمع صوت حد بيخبط على الباب بتاع غرفته وبيقوم يفتح وهو مستعد للقتال. لكن ده كله بيتغير بعدها وبيكون في حالة صدمة لما بيشوف مين الاشخاص دول، وبيقول لهم يتفضلوا يدخلوا على الرغم من انه ما توقعش زيارتهم ليه ابدا. بيتضح لنا وقتها ان الاشخاص دول يبقوا الزعيمة كايرين ومعاها مراد وكان شكلهم متعصب جامد. بنعرف بعدها بقى سبب عصبيتهم لما بتسأل كايرين بطلنا بشكل مباشر لو كان يبقى واحد من اتباع سحرة الظلام، وساعتها بيكون إلبام مصدوم تماما. فبيقول في نفسه انه ما كانش يتوقع انها عارفة بخصوص سحرة الظلام، وبيبدأ يشك ان ده ممكن يكون بسبب تغير احداث المستقبل مش اكتر. بس بعدها بيخرج عن افكاره بسرعة لما بيلاحظ ان مراد بدأ يتعصب، وبيقول لهم بطلنا انه مش تبعهم وانه واثق ان كايرين عارفة كده كويس ومش محتاجة تسأله. بتنفعل عليه كايرين وبتقول له يبطل يهبط باي كلام، وانه لو عايزة تصدقه لازم يديلها دليل يثبت كلامه ده. بيرد عليها إلبام بانه مش معاه دليل ولا محتاج يثبت لها حاجة اساسا، وانه عارف انها عارفة انه عدو سحرة الظلام في الحقيقة والا كانت خلصت عليه من زمان. ولما بيقول لها انها اكيد عرفت الكلام ده من نقابة الغابة بتعترف بالحقيقة وبتقول له انها فعلا عارفة ان العدو يبقى نقابة كانيا، لكن مش معنى انه عدو نقابة كانيا انها تقدر تعتبره حليف ليهم برضه. بيتعصب إلبام من كلامها شوية وبيقول لها تدخل في المهمة على طول وانه ما عندوش مانع يكون حليف ليها ولكن لو عملته كويس شوية. بتهدي كايرين نفسها وقتها بالفعل وبتقول له انها في ورطة كبيرة، ما هي عارفة ان اللي قتلوا تلميذتها رايا كانوا سحرة الظلام، وعارفة كمان ان جواسيس نقابة كانيا منتشرين بشكل ملوش حل جوه نقابتها. عشان كده فهي حاليا ما تقدرش تثق غير بس في مراد وكم شخص تاني على السفينة. المصيبة بقى انها واثقة ان سحرة الظلام حاليا مهتمين بمنار وعايزين يخلصوا عليها. ما هي من بعد موت رايا بقت عبقرية النقابة وتعتبر رمز نقابتهم، ولو ماتت فمعنويات اعضاء النقابة كلها هتتدمر بمن فيهم هي شخصيا. ولما ده يحصل فهي واثقة ان جواسيس النقابة هيفتحوا الطريق لسحرة الظلام، وفي ظرف كام يوم هتكون نقابتهم محتلة بشكل كامل. عشان كده ولانها سمعت عن مدى قوته وعارفة ان منار هتدخل البوابة من وراها في يوم من الايام كده فده اللي بيخليها تطلب من إلبام يحمي منار بكل قوته، في المقابل هتديله كنز من كنوز نقابتهم. ولحد هنا بقى نكون وصلنا تقريبا لاخر فصل، وعشان كده في الحلقة الجاية هتتأخر كام اسبوع في النزول، وده لاني معايا حاليا تقريبا فصل او 2 بس ومش هعرف اعمل منهم حلقة طويلة، وكمان لو كانوا نزلوا مع الحلقة دي كنا هنقفل في وسط احداث مهمة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.